كده يا كابتن. رجاله رجاله صوره رجاله معلش. خلاص يا جماعه ماشي. خش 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 خش. اوعى يا كابتن اوعى يا كابتن. اوعى شاشه على اوعى اوعى كده يلا تعالى كده تعالى كده يا كابتن ورا شويه. الجيش كله جه هنا دلوقتي وسابكم مواقعكم. هو كله سابك هنا عشان يتفرج مع الناس اللي مش جاهزين. جيت يا طارق. يلا اوعى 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 كابتن كده احنا كده ثانيه واحده لورا اوعى طارق الاسد اوعى طارق يلا يلا اوعى يا ابن الورا ارجع يا نسا يا نسا شفت يا زان شفت يا زان والله عيد الواد